السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد، مرحبا بكم في cuisine ماما لؤي. اليوم جيت باش ندير معكم هاد الهلالات اللي حتزينوا بهم رمضان ان شاء الله وتفرحوا بهم اولادكم حتى ويقدروا يديهم باش يزينوا بهم اقسامهم. ولا عندي هنايا قلت لكم حنخدموا بحوايج بسيطة بسيطة بزاف بزاف وعندنا كامل في الدار، كيما هاد les CD des fois ما نحش نستعملوهم في الدار، ما عندنا ما نديرو بهم. نحكموا السيدي هذا تاعنا، نحكموا كاش عفسه هكذايا اللي تكون نديرو فيها ماء سخون يغلي، نحطوا السيدي تما مده 5 دقائق هكاك. هاوليك انا من بعد ما جازت 5 دقائق، علاش نديروه في الماء؟ باش نقدروا نسيباريو هذاك les dessins اللي يكون من الفوق، نقدروا نسيباريوه facilement. راح نسيباريو هذاك ال dessin اللي يكون من الفوق مع هذيك التحتانيه هكا. انا نحاول معاها غير بالعقل بلا ما تسيو تكسروها. شوفوا كيف يمشي معانا تمتم. هاوليك كيما هذا تاع الميكي، كيما قلت لكم ما حاش نسحقوه، راح نسحقوه هذه الجهة التحتانيه. دوكا كان حنقطع شحال من وحده نسيباريهم ونوريكم. دوكا كان هنايا نشفتها، راح نجيب bol اللي راح نطراسي به الهلال تاعي. نتوما تحكموا في الهلال تاعكم كيفاش ديروه، هي من الاحسن ديروه في النص هكا. ودوكا ديك نحكموا المقص راح يتقطع معنا تم تم هكذا. طراسيو نتوما بحاجة اللي تشوفوها تكتب. انا هنا كان ستيلو ما كانش يبين لي bien، mais جبت هنايا feutre من الاحسن. هنايا نحكم كما قلت لكم مقص ونبدا نقطع. شوفوا المقص حيمشي معنا تمتم حتى نكمل نقطع الهلال كامل. كما قلت لكم انا كنت موجده déjà هلال واحد اخر. هامليك كيما هنايا، هامليك عندي زوج هلالات، وما كاش اللي ما عندوش les CD هادوما في الدار، كنا نشوفوا بهم بكري بزاف، ولا كاين اللي يلعبوا بهم الدراري دوك هذيك. والنص هذاك اللي بقى لنا هاوليك راح نخدموا بهم النجوم. كيما هاد النجوم هذه حاجة اختيارية، نتوما تحبوا ديروهم تحبوا ما ديروهمش. انا هنايا عندي ابره اللي خشينه راح نسخنها ونسيي ندير ثقبه هكذايا في الوسط. هاي ليك البرا سخنتها. ما عندكمش ديروا مسمار اللي يكون خشين، ديروا برك الخيط شوية خشين parce que راح نجوزو فيها هذاك الخيط يكون شوية خشين. هاوليك شوفوا parce que difficilement باش يدخل. كيما راكم تشوفوا هنايا كيفاش دخلتو في هذيك الثقبه. هنايا من بعد ما دخلت هادو، دوكا كنجيبو اي عقاش نتوما عندكم، نحكمو كيما قلت لكم هنايا ال pistolet ونبداو نستفو كامل العقاش تاعنا. مع الاول راح نديرو الخط الاول نديروه ساير داير، ومن بعد هذيك نبداو نقصو. كل ما نديرو خط نبداو نقصو زعما هكا بالزوج، نزيدو نديرو خط اللي موراه حتى نلحقو شغل النص تاعو. كيما هاد العقاش تلقاوه بزاف بزاف moins cher. كيما انايا شريتو غير من الطريق sachet، نقول لكم فيها اكثر من 100 وحده غير ب10,000. نتوما تحبوا تشرو عند اللي يبيعوا لوازم الخياطة وكامل تانيتيك ماشي غاليين تانيتيك، mais نقول لكم بلي تلقاو زعما les affaires في الطوابل تاع برا، تلقاو عندهم les affaires bien. ما عندكمش هاد ال pistolet ماشي زعما حاجة لازمه، تقدروا تشرو غير هذوك اللي يدخلوا في ال pistolet، راكو ديروهم فوق النار ومن طو راكو تذوبوها وتلصقوا بها، ماشي شرط زعما تانيتيك تزيدوا تشرو هذا ال pistolet. كيما قلت لكم شوفوا انا هنايا درت العقاش ساير داير، وال deuxième تانيتيك نقصت منه هايليك، نقصت منه هايليك، وتانيتيك زدت ال troisième. كيما قلت لكم التزيين نتوما اللي تتحكموا فيه. هنايا انا باش ما نديرلهاش عقده هذا الخيط، باش ما نديرلوش عقده راح نلصقو تانيتيك بال pistolet. هكايا شوفوا كيفاش جا ما شاء الله. دوك هنايا واش عندي؟ عندي تانيتيك هذه النجمة، تحبوا ديروا لها تانيتيك العقاش ساير داير، تحبوا تخلوها هكايا ديروا لها غير عقاشه وين دخلنا هذاك الخيط باش هذيك الثقبه برك ما تبانناش. انا هنايا نحاول غير بال pistolet نلصقو في السيدي، كما قلت لكم يلصق تانيتيك facilement. هنا هذه كما قلت لكم هذه المرحلة اختيارية، تحبوا ديروه بس بالنجمه هذه، sinon دوك نوريكم انا deuxième modèle كيفاش درتو. انا اكتفيت ندير له غير هاد العقاشه هنايا في الوسط برك باش ما تبانليش هذاك العقدة اللي درتها لتما، وتانيتك باش نقدر نثبت هذاك الخيط. هاوليك راح ندير غير مور سيدي غير شوية تاع هذا باش نلصقها بها غير شوية ونثبتها فيها، ويعطينا شكل بزاف شباب. هاوليك لصقها، شوفوا هنايا كيفاش بانت، جات حاجة ما شاء الله. كما قلت لكم تقدروا هنايا ديروا لها عقاش زعما هذاك الرقيق ديروه ساير داير. هنايا انا في هذه المرحلة شوفوا هنايا زدت درت تانيتيك كما قلت لكم ال deuxième تانيتيك درتو la même chose برك بدلت النوعية تاع العقاش. كما قلت لكم العقاش نتوما اللي تتحكموا فيه. هنايا كنت درتو في ال doré ولقيت عندي هاد العقاش شوية طويل، درت له خيط طويل وحلصقو من تحت باش يجينا كي شغل طايح من تحت، عطى الشكل تاعو بزاف شباب. كما قلت لكم des fois هاد شوفوا انا ما شريت والو من برا à part هذاك اللي يدخلوا في ال pistolet باش ندوبو بهم، هذا ما كان. هما باقي كلش كان عندي هنايا في الدار. قلت لكم بحوايج بسيطة تقدروا ديروا حوايج شابين وتزينوا بهم في الحيط تاعنا ولا واش حبيتوا. شوفوا هاي لك النتيجة كيفاش كانت نتيجة هايلة هايلة هايلة. وكما قلت لكم توجدوهم في رمش تاعين. هاي اللي كان من بعد ما كملتهم شوفوا النتيجة اللي عطاتها لي، جاو يهبلوا. نتمنى نتوما تاني ان شاء الله تجربوهم وتفرحوا وليداتكم، ونقول لكم صحة رمضانكم، بقاو على خير.